السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله فيديو جديد. اليوم غادي نقدم لكم واحد الاكله اللي تقدروا تحضروها في الغداء اولا في العشاء. صراحه مكوناتها بساط وكتجي بنينه. بقاو معايا باش نتعرفوا على مكونات هذه الاكله. بالنسبه للمكونات غادي نحتاج شرائح ديال الدجاج اولا ديال لاداند، غنحتاج الملحه، تحميره، بزار، بودره ديال الثومه والعصير ديال الحامض. بالنسبه للحشوه غنحتاج معلقه كبيره ديال القزبر ومعدنوس، بصله صغيره مقطعه بهذا الشكل رقيق، جوج بيضات مسلوقين ومحكوكين في حكاكه غليظه، فرماج محكوك، فرماج ديال الدهن غناخذ لنا معلقه كبيره، جوج فصوص ديال الثومه وثلاثه المعالق ديال لا كريم فريش. اللي ما عندوش لا كريم فريش يدير دانون مسوس او مايونيز اللي توفر عندكم. صافي كيجيو باش تلقاوها معنا. اللاطه غناخذ اللاطه اللي غندخل الفران غادي ندهنها بالزيت. صافي غنستف الشرائح في اللاطه، وهذا فرماج غادي نديروه من الفوق مزيان. صافي غنعمرهم كما شفتوا بهذه الطريقه. غادي نجيب شويه ديال الزعتر، غادي ندردر شويه الزعتر من الفوق. صافي غادي كندخلهم الفران، نشعلته على درجه حراره 180 من الفوق ومن تحت ونخليهم يطيبوا. صافي هما من بعد ما طابوا كيجيو بهذا الشكل هذا محمرين وزوينين. كنتمنى ان شاء الله الوجبه ديال اليوم والاكله ديال اليوم تعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.